من فوائد الاستغفار أن المصيبة في الطريق إليك والعياذ بالله، مصيبة في ابنك، مصيبة في بيتك، مصيبة في سيارتك، مصيبة في مالك، فتستغفر ربك: أستغفر الله أستغفر الله، ربي اغفر لي ربي اغفر لي، أستغفر الله وأتوب إليه، فتتحول عنك هذه المصيبة بإذن الله سبحانه وتعالى. إذ الله قال: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وخير شاهد كتاب الله سبحانه وتعالى. 5 دقائق في اليوم والليلة لنفسك، تستغفر ربك في اليوم والليلة لنفسك. الله سبحانه وتعالى يقول: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. من فوائد الاستغفار: قلب يبيض، وجه يبيض، ومصائب تدفع، رزق يتسع. نوح عليه الصلاة والسلام قال لقومه: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا سبحانه وتعالى. وأهم شيء أن الله سبحانه وتعالى يغفر لك، الله يغفر لك سبحانه وتعالى. يقول سبحانه: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما سبحانه وتعالى. ويقول سبحانه: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها، وليست أم المنافقين، الصديقة بنت الصديق: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول قبل موته عليه الصلاة والسلام: سبحان الله وبحمده أستغفره وأتوب إليه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. تخيل أنك تبعث يوم القيامة ويقال لك: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فلما تأخذ كتابك فتجد مليء بالاستغفار، يقول عليه الصلاة والسلام: طوبى محظوظ يا من تكثر من الاستغفار، طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. طيب اسمع هذا الحديث، والله العظيم لو انك تقوله من يوم ما ولدت الين ما تموت هرما وانت تقول هذا الحديث ما في ملل، والله ما تمل، بالعكس تفرح فرح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني أستغفر الله غفرت لك. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، الله أكبر، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. الله أكبر، سبحانه وتعالى. الحمد لله على نعمة الإسلام.